هما يتمشاو حوالي كما قلنا على الكوفيد، يعني la situation du Covid au niveau international. Donc مادام الكوفيد يزيد، مادام هما ينقصوا، مادام الكوفيد راح يعاود يزيدوا، تنحل الامور وتعود عادية كما كانت زمان ان شاء الله. تكلمت مع واحد داخل الباخره، قال لي les passagers عاد راهم يركبوا مازال، mais les voitures كاين، les voitures كاين، parce que هذا les voitures وعنده les passagers à peu près 2000 ولا 2400 كيما قالوا هما، على حسب المعلومات نتاعهم تاع كورسيكا. Donc رانا نشوفوا الناس في déjà اللي طلعوا راهم في السطح، راهم الفوق في la terrasse، راهم الفوق في la terrasse، رانا نشوفوا فيهم وراهم متواجدين. كاين اللي حط القش تاعو وكل شيء، وكاين اللي عيان يدخل لل chambre تاعو، يدخل ال couchette نتاعو ويقعد. Donc je pense que كل واحد و la situation تاعو، وكاين اللي جاي من بعيد، كاين مساكن يومين ثلاثة راهم هنا قاعدين في مارسيليا يستناو في ال bateau. Donc راك عارف المباتة كيفاش دايرة في l'auto، راك عارف الحالة كيفاش دايرة تاع السفر وكل شيء، اللي جايين من بعيد، جايين من بلجيكا، اللي جايين من الطليان، اللي جايين من باري، اللي من كل بلاد جايين من ليون، وكاع يجوا هنا لمارسيليا، و la plupart يروحوا فاني يروحوا لاليكونت، كيما حلوا لهم اليكونت، الخط يعني ما بين الجزائر واسبانيا فاني راه كاين محلول. فاني الناس صحاب ال Midi كاع تولوز وبيربينيون كاع يمشوا لبوردو، كاع يمشوا عندهم لاسبانيا اليكونت، c'est mieux que يجوا لمارسيليا. يعني كم بخير وتروحوا بالحفظ والسلامه، وان شاء الله ربي يوصلكم للبلاد يعني في احسن ما يرام وبصحه جيدة ان شاء الله، وتشوفوا الاهالي نتاعكم وتفوتوا un séjour. و ça fait longtemps ما داش عال يعني ما هبطوش وكل شيء. ربي يحسن العوان على كل واحد ان شاء الله. ما نطلبوا فاني لخوتنا مساكن اللي راهم يستناو في ال regroupement familial نتاعهم، ça fait des années، كاين اللي عامين، كاين اللي ثلاثة مساكن، des familles مشردين، كاين اللي واحد ساكن هنا مسكين وحده وراه يستنى في المراة نتاعو تجي، وال regroupement يطول هنا، بعض les préfectures يطولوا شوية في les départements هنايا. Donc كاين département خير من département، donc des départements الكبار هادو يطولوا شوية مع la crise du Covid. Avant كانت شوية سهلة، mais seulement دروك راهي شوية صعيبة في le traitement des dossiers تاعهم تاع les préfectures. وكاين يعني بعض les préfectures اللي سهلوا يعني بالخف 8 mois، 6 mois، 9 mois، l'OFII تعطيك l'approbation تاعها، تعطي l'avis positif، وتزيد la préfecture الا كان ال dossier تاعو مقيد وكان ال dossier تاعو شباب بالخف يجيب العائلة نتاعو ويعيش يعني لاباس. نشاهدوا مع بعض خروج الباخرة من الميناء. رانا هنايا متواجدين في الميناء هذا تاع مارسيليا وين كورسيكا دانيال كازانوفا خارج، راهي 12:15. خلاص نشاهدوا مع بعض خروج تاع الباخرة هكذا، يعني كيفاش استعمال الخروج من الميناء. شوف كيفاش le pilote هذاك يخرج الباخرة وغيب شوية ديال la marche arrière، اي وحده وحده ويدور، راه يدور دروك، راه يدور غير بشوية. Et pourtant c'est un grand bateau، كبير البابور. قربوا شوية les voyageurs اللي راهم في la terrasse، وتبقاو لنا على خير. خلاص هو كدا ب la direction تاعو، او تبقاو لنا على خير. سلمونا على الجزائر بزاف بزاف، او تبقاو على خير. سلمونا على الجزائر بزاف بزاف.